وراح نروح بعد ثاني وحدة نسيتها. اللهم صل على محمد وآل محمد. متابعين يوميات حمندلي، نعتذر عن الانقطاع الطويل. هاي الاجواء اللي هنا صايرة بعد صعود نهر ديالى، انتظرونا. يلا رجعنا للصيد، بدأ موسم ان شاء الله خير. هاي وحدة هنا تصير، هاي وحدة حسين، هاي الثانية هناك، ها؟ هاي وحدة هنا، وحدة راح تصير عندنا هنا. هم يسبحون، رجعنا للصيف ورجعنا للدولة اللي يسبحون. شو تسوي لهم؟ ما تقدر تحاكي شبابنا، تحاكي هذا يقول لك مالك، ما تقدر تعوفه يسبح. شو تسوي له؟ سموا فشارهم وهم وغلطهم وصحيحهم. هذا هنا صار، هاي ما شاء الله الاجواء، ما اقدر ادير اللي غدا جاي يسبحون. هاي اجواء حلوه تخبل. هذا حسين، يا الله يا علي، شوف حار كلش. هذا هنا خليت شو اسمه البلت، وخليت الطحين وراح اخبطه. نقعد هنا اخبط. استغفر. هسه بس خلنا نخبط ارجع. مثل ما تشوفون هذا شباب، هذا البليت حتى الطش. شوفوا شوي طريقة، تعال لي جاي حبيبي، تعال لي جاي، تعال لي جاي من وراي حتى ما تشربي. شوفون شباب، خلنا نخبطكم ونرجع. هاي شباب هسه نقعته، هسه راح احط عليه الطحين. شوفوا هسه كملت خبطتنا. هاي هذا الحين نشيله حتى نصعد غرضنا فوق. هاي شامرينها احنا، هاي وحده. شو نسوي شباب؟ ما اقدر اصور هذول المستمر، هذول جاي يفشلون يغلطون، شو نسوي؟ يا علي هسه راح اجي اشمر هنا. هسه شديته، كملت منه وطوافته كملتها. خلينا نحط بيه علف ونشمر. ما متابعينا هسه سويته، راح اشمر شوي لقدام. انواع البلابل هنا تسمع، انواع البلابل اللي ببالك تسمعها غدا هنا. شو مرة هنا كم فوق ذني، ما اقدر هنا ليش بور وهاي. خلنا نعبر واصور لكم، خلنا نشوف البكان. ثواني شباب، شوفوا ذيك السمكة، ثواني ذيك تشوفون هاي جاي تصعد تنزل. شوف السمكة هناك قد جاي قاعدة لقيت. ومريت وقعدت. والكت الله نصيد. وين افتر الخيط على هذا القسم. قام يحك بي. والكت الله نصيد ونشوفكم. والله السمك جاي يطفر قيام خير من الله، بس ليش ما جاي ياكل والله ما ادري. شوفوا على الله رزق الكاتب لك الله يسلمك. بيننا الأعزاء رجعنا ببكان. هاي وحدة ناصبين هنا وهاي وحدة، وذوليش يسبحون. شو نسوي لهم؟ سمك كله شرين. والله اكو يجي من بعيد طالع قبل. شوفوا هسه مثل هاي السمكة، شوفوا تبين هاي هاي هاي. اوفو كبيرة، شلون نشوفها الكم. هاي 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 أجواء تخبل والله. طيور تفتر فوقك، بس ذول السبح مخربين والله العظيم. هسه اكو مسابح اروح احط فلوس واسبح براحتي، مي نظيف. ستة جاي هنا تلعب بالزميج وهاي. بلابل انواع البلابل شوف. هسه حسين لزم هاي طلع من المخيش. هاي استفتاحيتنا، يلا جيبها. هاي استفتحناها الظهر، بس خليه يلزمها ويشوف لكم. عجاها رجع. عليكم السلام. الأعزاء هاي ثاني وحدة نصيتها، هاي تقريبا شبر أقل شبر. هاي هم راح نرجعها لأن صغار. شو تسوين باش قبره؟ خلنا نطلعها ونرجع لكم. شباب أصور لكم بهاي تشمرها، طاحت السنارة راحت السمكة، وهاي عندنا الثانية شلبت جوا. حرامات طاحت هنا السنارة كلها وراحت. وهاي عندنا عصت جاي نطلع بيها، حرامات. حتى بس اشوفها لكم واشمرها. تابعينا عين الأعزاء، تشمر بالبكرة أحسن. ذاك أخوي حسين هناك قاعد وأنا هنا. صدنا بس اثنين صغار ورجعناه. اكو نقر بس خفيف، بس الاجواء ما شاء الله ولا غلطة الاجواء. تخبل الاجواء والله. هسه سحبت كل ماكو، ارجع اسوي واشمر. هسه سويت هذا، انا اشمر لان ما اقدر اشمر واصور. هسه شمرت وانتاني، وبلكت الله رزقنا يجي هسه. بدون هذا اليوم شبابنا متابعينا الاحباء، ان شاء الله الفيديو ينال اعجابكم. اعذرونا على التقصير وعلى الانقطاع الطويل. ومثل ما تشوفون ظلمت الدنيا وراح نروح بعد. هذول هسه بعدهم يسبحون، سمك ماكو، اكو هو نقر بس قليل. لهنا انتهي فيديونا لهذا اليوم، لا تنسونا من ال like والاشتراك وفعلوا جرس التنبيهات حتى يوصلكم كل شيء جديد. في امان الله.